بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي ويا سيدي يا رسول الله. قبل ما ابدأ الفيديو عايزاكم تنزلوا تحت تحطوا لايك للفيديو وتكملوا معايا الفيديو للآخر. ان شاء الله في معلومات كتير جدا جدا. الفيديو ده هتكلم فيه عن الطيور وعن كل حاجة بتخص الطيور وتعب خطير جدا بيجي للطيور، خصوصا للبط اللي هو اي نوع بط غير البلدي. تمام. اكيد هتتعرضوا له يعني وهيسيبوا التعب ده. فتابعوا معايا الفيديو للاخر. وعايزه اقول معلومه بسيطه جدا في اول الفيديو. طبعا لانكم للاسف ما بتكملوش معايا الفيديوهات للاخر، فانا حابه اقولها للبنات والعرايس وللستات كمان اللي كعوبهم خشنه. تمام. دي حلوه جدا جدا. دي بقى ايه؟ مش دي بس، اصبروا بس جايه لكم في الموضوع. بصوا بقى يا جماعه، احنا لو بنصلي الخمس فروض بتوع ربنا كل يوم، وانت بتتوضي كده للفرد وبتغسلي رجلك وانت بتتوضي، وبعد كده تدعكي كعوبك بالحجر ده، عمرك عوبك ما هتشقق وعمرك عوبك ما هتبقى خشنة. طيب، آه عندك مواشي وطيور زي حالاتي كده وطالعة نازلة ومشي وحركة وكعوبك بتفلق او فيها مثلا خشونة، خشنة يعني، هتجيبي الكريم ده اسمه كارباميد، والاسم هيظهر قدامكم حالا على الشاشة علشان اللي عايز يروح يشتريه من الصيدلية. خدوه سكرين شوت كده من على الشاشة وادوه مثلا للدكتور الصيدلي وهو ان شاء الله هيديهولكم. اسمه كارباميد، سعره مش غالي خالص. مش فاكرة والله هو بكام بالظبط، بس هو مرطب وحلو جدا جدا. تغسلي رجلك قبل ما بتنامي بمية سخنة، تدعكيها بالحجر ده. تمام. وبعد كده وانت داخله تنامي بتدهني كعوبك ورجلك كلها كريم. اي حاجه في رجلك خشنه هتنعم باذن الله. تابعي كده كل ليله، اعملي نفس الحركه دي. وطبعا نصلي، ده اهم حاجه، نصلي الفرد بفرضه. وانت بتتوضي ما تنسيش كده تدي كعبك على الماشي كده بالصابونه دي، طبعا بالحجر ده. بري عليه كده الصابونه، يعني رغيها كده، مشي الصابونة على الحجر ومشي الحجر على كعوبك. اديها دعكة كده. تمام. خلال 3 ايام بالظبط رجلك دي هتبقى ما شاء الله عليها. يعني 5 فروض هنغسل فيهم كعوبنا، مستحيل كعوبك تشقق او يبقى فيها اي حاجة خالص. يلا نبدأ الفيديو. تعالوا بقى كده دلوقتي نصلي ونسلم ونقول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي ويا سيدي يا رسول الله. عايزه اقول لكم بقى ان البط ده، اي بط غير البكيمي اللي هو البط البلدي يا جماعه، اي نوع تاني الماني، بغالي، اللي هو المسكوفي، بصوا اي نوع بط. تمام. بيجي ليه فتره كده وتلاقوه شكله بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. ياكل بقى كده يعضعض في جنحان بعضه ويبقى لسه كده الريش منبت فيه زي ما انتوا شايفين كده. شايفينه جنحانه بقى كده واكلين. تعالوا نشوف كده، شايفين معضعضينه اهو. ده بيكون نقص املاح، ده بيكون نقص املاح حداهم، فبيعضعضوا بعض وبيفضلوا ياكلوا في بعض كده. ممكن كمان يعني ياكلوا جنحان بعض كده خالص. تمام. تعالوا بقى نعمل ايه. شايفين حتى تحسوا ان هو دبلان كده. هنجيب له بقى كده كيس الدواء ده اهو عشان اللي عايز ياخده سكرين شوت اهو، باين قدامكم اهو في الكاميرا. خدوه بقى سكرين شوت كده. ده بقى هنحطه معلقة على سقاية المية. تمام. اللي هي 2 لتر، يعني معلقة صغيرة على 2 لتر مية. شوفوا بقى كده البط بتاعك بيشرب قد ايه او كمية البط بتاعك قد ايه. هنحط منه الصبح والعصر، يعني الصبح ويعني كل ما يخلص نحط له معلقة صغيرة على 2 لتر من المية. تمام. ومعايا بقى الكيس الكبير ده الاصفر ده مخلوط الاملاح المعدنية للحيوانات، يعني هو بصوا حيوانات وطيور يعني ينفع، وفتح للشهية كمان اهو برضو عشان لو عايزين تاخدوه سكرين شوت. هو ده بيكون شكله كده. تمام. انا قلت بما ان البط بتاعي
في بقى اللي هو التعب ده او في الحاجة دي، قلت عشان لو في حد حصلت له طيوره يبقى عارف يتصرف ازاي ويعمل ازاي. طيب ده هيتعمل ازاي يا سمسمة؟ ده بيتحط على العلف يا جماعة، معلقة كبيرة على العلف، وتقلبيه كده مع العلف وياكله بس كده. ادي المعلقة اهي، هنحطها على العلف ونقلبه. ميه اهي برضو معلقة صغيرة على لترين ميه، وهنقلبهم ونسيبهم وبالشفا. طيب يا جماعة دلوقتي الجنحان اللي هي اتعورت دي وخرت دم، لو سيبناها اي طيرة او اي حاجة هتفضل تنهش فيها طول ما هما شايفينها متبهدلة دم كده، فبيفضلوا برضو يعضعضوا فيها. طيب هنعمل ايه بقى؟ اللهم صل على النبي. او لو عندك حتى ذكر كبير برضو جرح بطة صغيرة او حاجة، تعملي ايه؟ هنعالجها باللي هو اللهم صل على النبي، اعذروني انا صايمة وبصوا تايهة. اللي هو الرماد الاحمر بتاع الفران اللي هي بالقش، عارفينها اللي هي بتاعة الفلاحين. طيب ما عندناش يا سمسمة فران من اللي انت بتقولي عليها دي، عارفين انتوا بقى كده الشالية او المنقد بتاع الجوزة، الناس اللي بيشربوا جوزة وشيشة وحاجات من دي، طبعا بيولعوا فحم وكوالح وحاجات من دي، بيبقى بقى ايه بعد ما بيولعوا الفحم بيبقى رماد اهو. او انت مثلا عندك شواية اكيد كلنا بنشوي وعندنا شواية وبيكون فيها الرماد ده، بتاخدي كده وتبطبطي على الجناح بتاع البط اللي متعور، وعشان تداري الدم وتداري الجرح اللي في البط بيطيب، والبط التاني ما بيشوفهوش وما يقعدش بقى ايه يجرح فيه اكتر. تمام؟ يبقى ده علاج خطير مفيش حد يعرفه اساسا، يعني يعتبر انا ومامتي بس اللي بنعرفه. حلو جدا وهيريحهم، وان شاء الله لو حد عنده طيور زي طيوري كده وجالها التعب ده ان هم نقص الاملاح دي، يعمل زي ما انا عملت. حبيت ان انا افيدكم، وربنا يا رب يبارك لكم في طيوركم وتبقوا كده مالين بيتكم كله خير. عملت له بقى كده الحوازية دي او المكان ده كده حيست عليه، بس ما شاء الله عليه بقى برضو فرتك الدنيا، وعشان ينزل بقى كده يبلبط في المية. البط البلدي ده بط فظيع يا جماعة، شايفين؟ دي مزرعة السمك. بيلعب فيها اهو، بيستحمى ويطلع بقى على الجسر وينشف يرجع ينزل تاني، هو عايز كده طول النهار. دلوقتي بقى كده كان بقينا الظهر، وابني عليه دروس من الظهر لبعد العصر، وبنتي كمان كانت لسه طالعة من المدرسة وهتنزل عشان تروح الدرس بتاعها، فكانت قاعدة على الكنبة اللي هناك دي بتراجع. تمام؟ وانا بقى كده قلت هكنس للمواشي واعلفهم، اديهم بقى كده علفة عشان ياكلوا ويناموا للعصر، بعد كده بقى ياكلوا ايه العصر بقى. وبعد كده نبقى ايه ندخلهم يعني. المهم ان هنا بنتي كانت قاعده اهي بتراجع زي ما انتوا شايفين، وانا علفت المواشي وسبتهم بقى كده ياكلوا، وقعدت جنب بنتي اراجع معاها. ودي بقى في اليوم اللي حماية طبعا ده ربنا يشفيه يا رب ويعافيه.